من البلاد الإسلامية التقى بواحد صيني، قال له تعجبوني أنتم الصينيين، أنتم محط إعجاب. قال له ليش؟ قال له أنتم الصناعة والتقدم والاقتصاد والازدهار، بينما احنا هنا الخراب، فوضى، عايشين على الاستيراد، نتمنى نكون مثلكم. ضحك هو هذا الصيني، ضحك. قال له شنو شو تضحك انت؟ قال له انت لم تقرأنا بالشكل الصحيح، انت ما قرأتنا صح، وضح لي شلون، ايش تقصد؟ قال له فرقنا عنكم شيء واحد. قال له شنو؟ قال له احنا 90% اغبياء، 10% اذكياء، لكن 10% قادوا 90%.